السلام عليكم اخوت. مرحبا بكم في لاشين تاع لاصق. اليوم ان شاء الله نكملو الكور ديال لا تي سي، نشوفو بلو بريسيزامون طابلو دو كارنو. دونك شنو هو الطابلو دو كارنو ولا لا méthode ديال دو طابلو دو كارنو؟ هي هاد لا méthode va nous permettre d'effectuer graphiquement des simplifications beaucoup plus rapidement sans avoir à écrire de longues équations. دونك شفنا في اللوجيك كومبيناتوار بان كاين واحد القواعد، دوك القواعد كنطبقوهم باش اننا نديرو دي سامبليفيكاسيون ديال دي زيكواسيون. دونك تقدر ديرهم يعني بار لي زيكواسيون تبقى سامبليفي وتستعمل القواعد، تقدر دير هاد لو طابلو دو كارنو اللي كي سامبليفي غرافيكمون، يعني دغيا كيعطيك بلا ما تبقى تكتب في لي زيكواسيون. دونك نشوفو كيفاش كنريبريزونطيو ان طابلو دو كارنو. دونك هدا قالك سي ان طابلو de 2 à la puissance n cases avec n étant le nombre de variables logiques d'entrée. Par exemple, هاد لو طابلو دو كارنو هذا شحال فيه من كاز باش نعرف شحال عندي من فاريابل دونطري. كاين 1 2 3 4 5 6 7 8 ديال لي كاز. 8 ديال لي كاز كنشوف كتكتب على دلاله 2 لا بويسونس ياش 2 لا بويسونس 3. دونك عندي هنايا 3 ديال لي فاريابل. فوالا 8 ديال لي كاز كتساوي 2 لا بويسونس 3. دونك لو نومبر دو فاريابل اي 2 3. داكوغ. كيفاش كندير دابا نحط لي فاريابل هنايا؟ دابا عندي جوج ديال لي لين. شنو معناتها؟ ان هاد اللين غنحط فيه زيرو وهاد اللين غنحط فيه واحد. داكشي علاش غادي نجي ونحط غير ان سول فاريابل هنايا. بار كونطر عندي هنايا 4 ديال لي كولون. دونك هنايا نقدر ندير بليزيور نقدر ندير جوج ديال لي فاريابل. دونك ها هي الزيرو ديال هاد الا وهاد الزيرو الاخرى ديال البي. هاد الزيرو ديال الا الان ديال البي. داكوغ. هكا وكنعمر الطابلو ديالي. داكوغ. كندير 0 0 0 1 1 1 0. داكوغ. هكذا كيفاش كنحط الطابلو دو كارنو ديالي. نشوفو دابا دوطر زيكزامبل باش نزيدو نفهمو مزيان لو طابلو دو كارنو. ليكزامبل الاول قالك compléter le tableau de Carnot c'est contre afin qu'il correspond à l'équation. دونك ها هو الطابلو. بدا اول حاجه قبل ما نعمرو ولا نشوفو ليكواسيون شحال عندنا من فاريابل هنايا. دونك باش نعرفو شحال من فاريابل غنشوفو شحال عندنا من كاز. عندنا 1 2 3 4 1 2 3 4. دونك عندنا 4 في 4 هي 16. دونك عندنا 16 الكاز هنايا. 16 الكاز كتساوي كومبيان 2 على بويسونس شحال؟ كتساوي 2 على بويسونس 4. دونك عندي 4 فاريابل. فوالا. دونك 16 الكاز كتساوي 2 على بويسونس 4. دونك لو نومبر دو فاريابل هو 4. داكوغ. ها هي ليكواسيون. دابا ليكواسيون شنو قال لي؟ قالك غير كمل لي الطابلو نطيلها اقل من هاد ليكواسيون هادي. داكوغ. دونك كيفاش نعمر انايا الطابلو؟ الا عطاوني هاد ليكواسيون هادي كنشوف انايا هاد السورسي، يعني قالك كتساوي واحد الا كانت هادي فغي ولا هادي فغي ولا هادي فغي ولا هادي فغي، يعني اني غادي نلقى 4 ديال لي ان. داكوغ. علاش؟ دونك اجي نحط بعدا لي فاريابل ديالي في الطابلو دو كارنو. دونك كنحط ا بي و سي دي. دونك 0 0 0 1 1 1 1 0. داكوغ. ونجي نحط هنايا نفس الشيء بالنسبه لسي دي. دابا كيفاش ندير نحول هاد ليكواسيون لهنايا للطابلو؟ كيفاش ندير نحط يعني هاد ليكواسيون نحطها في الطابلو؟ دونك كنشوف هادي فوقاش تكون فغي، فوقاش غادي تكون كتساوي واحد. باش تكون ا بي سي دي بار كلشي بار كلشي بار، شنو غادي خصني يكون؟ خصني يكون ا بي و سي و دي كاملين يكونوا كيساويو زيرو بوغ افوار لا سورتي في هاد الحاله كتساوي واحد. داكوغ. الا درنا هنايا زيرو زيرو ودرنا لهادي بار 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 دونك غادي تعطيني واحد واحد في واحد في واحد هي واحد. داكور. دونك خاص ا بي يكون 0 0 و سي دي يكون 0 0. فين كاينه هنايا هاد الاخر؟ ها هي 0 0 ا بي كيساوي 0 0 و سي دي كيساوي 0 0. دونك كنحط هنايا واحد. نشوف عاوتاني الثانيه ا بار بي سي دي فوقاش هادي تكون كتساوي واحد. خاصني هنايا نحط 0 حيتاش عندها بار باش تولي واحد. هنا نحط واحد، هنا نحط واحد، وهنا نحط 0. دونك شنو خاصني ا بي سي دي يكون كيساوي 0 1 1 0 باش هاد ا بار بي سي دي بار يكون كيساوي واحد. داكوغ. دونك ا بي 0 1. دونك خصني نحطها هنايا. وش من لي هي 1 0 1 0 كاينه لتحت. دونك هنا وهنا هنا غنحطها. فوالا هي واحد غنحطها هنايا. نشوف عاوتاني الاخرى ا بار ا بي بار سي دي. دونك خصني نحط واحد 0 1 1. داكوغ. دونك ا بي سي دي خصو يكون واحد 0 1 1. دونك فين هي 1 0 هي هادي
غادي نشوف لا لين فين هي لا لين. باش نعرف لا لين خصني نشوف السد شحال كيساوي. السد كيساوي 1 دونك ها هي 1 0 مع 1 ها هي نحط هنايا الواحد. نشوف لا ديرنيير يعني كومبينيزون شنو هي ا بار ا بي بار سي دي بار دونك 0 1 0 1 دونك باردون 1 0 1 0 باش هاد الاخر تكون كتساوي 1 دونك ا بي خاصها تكون كتساوي 1 0 و سي دي خاصها تكون كتساوي 1 0. فين هي 1 0 ها هي 1 0 و سي دي 1 0 دونك هنا وهنا فوالا غنحط واحد هنايا. هاني جاوبت دابا على هاد السؤال اللي عطاولي دابا غير قال لي حول ليا ايكواسيون حولها للطابلو يعني عمر بها الطابلو داكوغ. ندوزو دابا اكزومبل واحد اخر مثلا هنايا قال لك remplissez le tableau de Carnot ci-dessous afin qu'il corresponde à la table de vérité donnée ci-contre. يعني ها هو يعني الطابلو دو كارنو ياك وعطاني طابل دو فيريتي. دونك شفنا دابا كيفاش تخرج يعني من ايكواسيون تعمر طابلو دو كارنو. دابا غادي نشوفو الا كان عندك طابل دو فيريتي كيفاش تعمر لو طابلو. اول حاجه خصنا نديرو داكشي ا بي سي دي 0 0 1 1 1 0 0 0 اكسيتيرا. دونك حنا وجدنا الطابلو دو كارنو. دابا خصنا نبداو نحطو لي 1. باش نحطو لي 1 خصنا نمشيو نشوفو فين هي السورسي كتساوي 1. السورسي كتساوي 1 بالنسبه للكومبينيزون الاولى. الكومبينيزون الاولى شنو هي ا بي كيساوي 0 0 و سي دي كيساوي 0 0. دونك فين تكون هي هادي ا بي 0 0 و سي دي 0 0. غادي نحط واحد هنايا. نمشي عاوتاني نقلب على فين لا سورسي كتساوي 1. لا سورسي كتساوي 1 هنايا. دونك فين il correspond لياش il correspond لا كومبينيزون ا بي كتساوي 0 0 و سي دي كيساوي 1 1. دونك ا بي 0 0 و سي دي 1 1. دونك غنحط واحد هنايا ونكمل عاوتاني هكا. يعني فين كيساوي عاوتاني السورسي 1 هنايا il correspond à quoi il correspond à 0 1 0 1. دونك ها هي 0 1 مع 0 1 غنحط هنايا واحد. سورسي عاوتاني كتساوي واحد اخرى. سورسي وحده اخرى كتساوي واحد. il correspond à quoi il correspond à 0 1 بالنسبه ل AB و 1 0 بالنسبه ل CD. دونك 0 1 و 1 0 دونك غنحطها هنايا. فوالا نشوف عاوتاني هنايا هاد السورسي اللي كتساوي واحد il correspond à AB كيساوي 0 1 و CD كيساوي 1 1. دونك AB 0 1 و CD 1 1. دونك هنايا غنحط واحد. نمشي عاوتاني نشوف حتى نسالي لي ان اللي عندي اللي كاينين في السورسي. دونك بقى لي هذا وهذا. نشوفوا هذا ا بي كيساوي 1 0 و سي دي كيساوي 1 1. دونك 1 0 هي هادي سي دي 1 1 هي هادي. دونك هنايا غادي نحط الواحد ديالي. فوالا لا ديرنيير سورسي كتساوي واحد هي هادي. il correspond à quoi il correspond à AB égale à 1 1 et CD égale à 0 1. دونك 1 1 مع 0 1. فوالا دونك انا عمرت طابلو دو كارنو عمرته انطلاقا من طابل دو فيريتي. دابا هادو دي زيكزيرسيس اللي تقدروا تلقاوهم. نشوفوا دابا كيفاش كنديروا يعني سامبليفيكاسيون ا ليد دو طابلو دو كارنو. دابا عرفنا شنو هو طابلو دو كارنو، عرفنا كيفاش كنعمروه من ايكواسيون، عرفنا كيفاش كنعمروه من طابل دو فيريتي. دابا كيفاش نديروا سامبليفيكاسيون. دونك خاصنا نديروا دي غروبمون ياك. هاد لي groupements ces groupements de cases doivent être de taille maximale. يعني خاصني نجمع le maximum ديال les 1 ياك et doivent contenir un multiple de 2 à la puissance n cases. d'accord. donc خاصني نحاول نجمع le maximum ونجمع غير المضاعفات ديال جوج ولا 2 à la puissance n. يعني 2 à la puissance n يعني نجمع غير بالجوج ولا بالربعة ولا بالثمانية ولا ب 16. سي غار ما يمكنش يكون اي لا ب 16. يقدر يكون 16 الا كان العدد ديال لي فاريابل كبير بزاف. الا كان مثلا عندي 8 ديال لي فاريابل نقدر ندير 16 كاز. دونك نقدر ندير 32 كاز. دونك لو ماكسيموم. ولكن خاصني نحترم هاد الكونطرانت الثانيه يعني نجمع غير بالجوج ولا بالربعه ولا ب8 16 32. داكوغ. دونك نشوفوا هاد ليكزامبل هذا هو. دونك كيفاش ندير الجروبمون. اول جروبمون غادي نشوف. دونك عندي هنايا واحد العدد ديال لي 1 وكاين لي 0 في لي كاز الاخرين. دونك كنشوف هنايا عندي نقدر ندير اول حاجه هاد الربعه. نقدر ندير هاد الربعه. ما نقدرش ندير 8 حيت الا بغيت ندير مثلا
هاد 8 هادو راني غادي نكون جمعت لي 0 مع لي 1. نو، خاصني نجمع غير لي 1. داكوغ. دونك داكشي علاش هبطت ل4. دونك انا غادي نجمع هاد الربعه هادو ها هما، وغادي نجي من بعد عاوتاني نحاول نجمع دوك لي زان اللي بقاو لي هاد جوج اللي لتحت وداك الواحد اللي الفوق. واش هادي صحيحه؟ واش الا جمعت غير هاد الجوج صحيحه؟ نو، ماشي صحيحه. علاش؟ حيتاش ما احترمتش هاد لا كونطرانت. كيقول لي بان الجروبمون اللي خصني ندير خاص يكون دو طاي ماكسيمال، يعني لو نومبر دو كاز ماكسيمال. دونك خصني نجمع لو ماكسيموم. دابا هنايا انا جمعت غير جوج، في حالات يمكن لي نجمع هكذا، يمكن لي نجمع 4. دونك غادي نحيد داك الجوج اللي جمعتهم وغادي نجمع 4 كاملين. واخا ديجا استعملتهم هنايا ماشي مشكل، راه نقدر نعاود نستعملهم هنا لتحت، غير هو خاصني نجمع لو ماكسيموم، ما نجمعش غير هاد الجوج بوحديتهم. داكوغ. دونك دابا بقى ليا هاد الواحد هذا هو. كيفاش ندير نجمع هاد الواحد؟ خاصني نجمع لو نومبر ماكسيمال. دونك غادي نجمع هادو كاملين، هاد 3 هادو. واش سي كوريكت؟ نو، ما نقدرش نجمع هاد 3. علاش؟ حيتاش هذاك لو غروبمون اللي خاصني ندير خاصو يكون مولتيبل دو 2 على بويسونس ان. 3 ماشي مولتيبل ديال 2 على بويسونس ان. 3 ماشي مضاعف ديال 2 على بويسونس ان. داكوغ. دونك ما نجمعش هاد 3، خصني نجمع غير نجمع غير هاد الجوج هادو هما. فوالا. دونك دابا ما بقى ليا حتى شي واحد خارج، ما كاين حتى شي ان ما جمعتوش. اون فوا درت هاد ليطاب هادي كندوز ليطاب سويفونت. كاينه الميثود ايزيال. شنو هي؟ دونك الا جينا نشوفو هاد الان شنو هو، ها هو الان الاول هو ا بار بي بار سي دي. الان الثاني هو المهم راني حولت يعني هاد الطابلو هذا حولته لايكواسيون العكس ديال ديك الاكزرسيس اللي شفنا. شنو غادي ندير؟ غادي نبدا كان يعني كنختزل بشويه. عندي كنلاحظ بان عندي السيت دي مجموعه بيناتهم كاملين. دونك غادي نوحد بالسيت دي. داكوغ. ها هي ليطاب الاولى. وغادي نقول بان هادو شنو غادي ندير بيناتهم؟ غادي نوحد بابار نوحد بابار. داكوغ. وهادي غادي نوحد با عاديه. داكوغ. دونك انا عملت باردون ماشي وحدت، عملت بابار وهنايا عملت با. داكوغ. كتقول لي لا كومبليمونطاريتي كتقول لي بان ا بار بلس ا بار كيساوي واحد. الأ أو أ بار كيساوي واحد ماشي بلوس. الأ أو أ بار كيساوي واحد. دونك بي بار أو بي غادي تساوي واحد. بي بار أو بي كتساوي واحد. داكوغ. غادي يبقى ليا في التالي هادي غتمشي واحد وهادي غتمشي كتساوي واحد. شنو يبقى ليا؟ يبقى ليا أ بار أو أ شنو هي حتى هي نفس الشيء كتساوي واحد. دونك au final غادي نلقى بان لا سورسي كتساوي سي دي. دابا هادي هي الطريقه ديال اللوجيك كومبيناتوار، وهذا الشيء اللي كان يعني كنديروه باللوجيك كومبيناتوار. دابا غنشوفوا الا استعملنا لا ميثود انتويتيف ولا لا ميثود دو طابلو دو كارنو كيفاش غادي ندير نلقى نفس الريزولطا. دونك باش نستعمل لا ميثود دو انتويتيف ولا طابلو دو كارنو شنو كندير؟ كنشوفوا كيسكي شونجي في كل غروبمون. مثلا هاد الجروبمون اشنو تبدل ليا في هاد الجروبمون؟ دونك دون سيت كومبينيزون سي دي كيساوي توجور 1 ياك. ولكن الا مشيت من هنا لهنا يعني الأ كان كيساوي 0 بقى كيساوي 0، البي كان كيساوي 0 رجع كيساوي 1. داكوغ. Donc lors de ce passage c'est le b qui a changé de valeur. Donc le b est éliminé de l'équation de sortie. le b كيتحيد. داكوغ. غادي نشوفو عاوتاني من هنايا من هاد لي دو كاز يعني ومشيت لهاد لي دو كاز يعني كان عندي الأ كيساوي 0 0 ومنين جيت لهاد لي دو كاز رجع كيساوي 1 1. شنو معناتها؟ معناتها ان الأ لأن الأ lors de ce passage c'est le A qui a changé de valeur يعني أنه بدل لا فالور ديالو. donc le A est éliminé de l'équation de sortie. شنو كيبقى ليا؟ مشى ليا ال A ومشى ليا ال B وبقات ليا سي دي كتساوي توجور 1 1. غتبقى ليا السورتي كتساوي سي دي. فوالا شتي ها انت طابلو رابيدمون حطيت السورتي يعني غير كنشوف كتبان ليا شحال السورتي. بار كونطر الا مشيت بليزيكواسيون كنختزل كذا راه غادي ندير واحد ليفور كبير وغادي يعني نضيع واحد ليفور كبير. هذا هو الانتيري ديال طابلو دو كارنو. داكوغ. دونك نشوفوا الكومبينيزون الاخرى. شنو هي الكومبينيزون الاخرى؟ دونك هي هذه اللي بالخضر. يعني انايا في لا ميثود ايزيال الاولى راني خدمت غير على هذه هي، ما خدمتش عليهم كاملين،
خدمت غير على هاد الكارول الاول صافي. دونك في لا ميثود اي جي ال راني خدمت غير على هادي، داكشي علاش عندي غير 4 ديال لي سورسي. داكور. دونك غادي نشوفو عاوتاني هنايا كيسكي شونجي بيان سور بالطابلو دو كارن. دونك كنشوف انايا مثلا من هنا لهنايا كيسكي شونجي. البي كتساوي واحد واحد والأ كانت كتساوي زيرو رجعت كتساوي واحد. دونك lors de ce passage c'est le A qui a changé de valeur. Le A est éliminé de l'équation de sortie. الأ كطير ما كتبقاش. وغادي نشوف من هنا لهنا عندي السي كيساوي واحد واحد ولكن دي كانت كتساوي ان ورجعت كتساوي زيرو. داكوغ. توجور كنشوف على الانتيريور يعني في هذا المربع هذا في هذا الجروبمون اللي درت. داكوغ. دونك عندي دي كي شونجي دو فالور هنايا سي لو يعني لو دي كي شونجي دو فالور. دونك دي ايت éliminé دو ليكواسيون دو سورسي. دونك مشى ليا الأ ومشى ليا دي. دابا ملي كنعرف شكون اللي مشى صافي ما بقاش عندي شي باساج اخر. كنشوف شحال يعني كل فاريابل اللي بقى شحال كيساوي. هذا كيساوي سي كيساوي واحد يعني أنا غادي نكتبو سي، والبي كيساوي تا هو واحد يعني غنكتبو بي، وكا كان البي كيساوي زيرو غادي نقول بي بار. داكوغ. دونك دابا هنايا عندي بي اي سي. فوالا. دونك فوالا هادشي اللي قلنا. دونك بي كتساوي واحد في لي دو كا و سي كتساوي واحد. دونك il reste بي سي. دونك سورسي كتساوي ليا بي سي. غادي نجيو نشوف لو ديرنيي غروبمون اللي درنا. شنو هو لو ديرنيي غروبمون؟ هو هذا 1 1. الا عقلتو راه كنا جمعنا ثلاثه ولكن قلنا بان ما احترمناش لا ريغل. شنو هي ديال 2 على بويسونس ان كاز. داكشي علاش جمعنا غير هاد الجوج هادو. دونك غادي نشوف كي شونجي هنايا من ا بي يعني عندي غير كولون وحده ما غاديش نشوف ا بي غنشوف سي دي. سي دي من هنا لهنا دي كانت كتساوي واحد بقات كتساوي واحد، سي كانت كتساوي زيرو ولات كتساوي ان. دونك سي كي شونجي لو فالور. دونك سي ايت éliminé دو ليكواسيون دو سورسي. دونك شنو غيبقى ليا؟ غيبقى ليا دي اللي كيساوي واحد وهنايا الأ ما تحركناش. دونك الأ كتساوي زيرو والبي كيساوي واحد. دونك غادي تبقى ليا الأ بار و بي. دونك شنو بقى ليا أو توتال؟ بقى ليا دي اللي كيساوي واحد و اي أ بار بي. دونك ليكواسيون دو سورسي هي أ بار بي دي. داكور. دونك دابا أنا خرجت يعني كل غروبمون عطاتني واحد ليكواسيون. غادي ندير واحد الكونكلوزيون غنقول بأن سورتي كتساوي سي دي بالنسبة للجروبمون الأول اللي بالزرق كتساوي بي سي بالنسبة للجروبمون اللي بالخضر كتساوي أ بار بي دي بالنسبة للجروبمون اللي بلورونج. داكوغ. وشنو غنقول يعني أن الإس كيساوي واحد إلا كانت هاد يعني إلا كانت الزرق ولا إلا كان الريزولتا د الخضر ولا إلا كان الريزولتا د الأورانج. دونك غادي ندير واحد الأو بيناتهم الإس سي إيكال سي دي أو بي سي أو أ بار بي دي. داكوغ. دونك دابا باش نتاكد كاين واحد لو سيت تيدير لنا هاد السيمولاسيون هادي. داكوغ. غنشوفو واحد لو سيت. دونك ها هو هذا هو لو سيت غنخليه لكم في الديسكريبسيون. هاد لو سيت يعني تيطلب منك شنو هما لي زونطري ديالك و تيخرج لك بعدا اول حاجه. دونك كيقول لك اختار ليا شحال عندك ديال لي فاريابل. دونك شحال عندنا ديال لي فاريابل؟ عندنا 4 فاريابل ياك. دونك 4 فاريابل اون فوا كتختار 4 فاريابل كيعطيك طابل دو فيغيتي. كيقول لك عمر ليا طابل دو فيغيتي. دونك هنايا غادي نعمرو حنايا طابل دو فيغيتي. عندنا 0 1 1 1 0 1 0 1 1 1. دونك هذا خصو يكون كيساوي واحد. ها هي هادو كاملين كيساوي زيرو. انت اللي خصك ترجع واحد. داكور. نشوفو هذا هو عندنا 0 0 1 1 0 0 1 1. ها هي عندنا 0 1 1 1 0 1 1 1 ديجا درناها. دونك 0 1 0 1 هي هادي 0 1 0 1 فين هي 0 1 0 1 هي هادي. داكوغ. غادي ندوز لهاد الان الاخر. شنو هي 1 1 1 1 فين هي 1 1 هي هادي التحتانيه. غادي ندوز لهذا هو عندنا 1 0 1 1 1 0 1 1 وهذا بقاو لي هاد الجوج اللي لتحت 0 1 مع 1 0 0 1 مع 1 0 هو هذا 6. بقى لي هذا 1 1 1 0 1 1 1 0 هو هذا. فوالا. دابا نفيريفي شحال عندي من واحد. عندي 4 جوج. دونك كاين 7 ديال لي 1. دونك الا كان عندي 7 خصني نشوف 1 2 3 4 5 6 7. دونك راه داكشي صحيح. غندير سبميت. سبميت ها هو كيعطي ليا يعني كيفاش خصها تخرج ليا
يعني الطابلو دو كارنو نورمالمون، وكيعطيني حتى لي جروبمون. ها هو لي جروبمون لقينا سي دي، لقينا بي سي، لقينا ا بار بي دي. دونك ها هي السورتي، هادشي اللي لقينا بالضبط، ا بار بي دي بي سي سي دي. و تيعطيني شنو اخر؟ تيعطيني حتى اللوجيكا، داكوغ، و تيعطيني لو طابل دو فيغيتي اللي كنت عمرت ليه. فوالا دونك يقدر السؤال يقول لك اسيدي عمر لي هاد يعني يقول لك طراسي لي هاد اللوجيكا. دونك فوالا هاد لو سيت permet de réaliser une simulation باش تأكد ان داكشي اللي خرجتي عندك صحيح. نزيدو نكملو افيك دوطر زيكزامبل. دونك نشوفو دوزيام اكزامبل شنو قلنا. دونك توجور ها هو هاد ليكزامبل ديال الطابلو دو كارنو، عندنا ان هنايا وعندنا ان هنا وكاين زيرويات. دونك شنو غادي نديرو هنايا؟ راه هاد الطابلو هذا الي بليابل، يعني ان هاد الجهه هادي راه كتواصل مع هاد الجهه هادي. دونك نقدر يعني ندير ان غروبمون هكذا وهكذا، فهمتي؟ يعني ان كنخرج من هنا وكنجي لهنايا، داكوغ. دونك نقدر ندير غروبمون هكذا وهكذا، داكوغ. دونك هادو راهم متواصلين مع بعضياتهم واخا جايين مكاحزين، يعني ان كيخرج من هنا وكيخرج كيدخل لهنايا، داكوغ. دونك بالميثود انتويتيف ولا الميثود كارنو شنو كنشوفو كيسكي شونجي. دونك عندي هنايا سي دي توجور كيساوي 0 1، والا بي من هنا لهنا كيسكي شونجي، البي بقات كتساوي 0 والا كانت كتساوي 0 ورجعت 1، داكوغ. دونك سي لو ا كي شونجي، لو ا va être éliminé de l'équation de sortie. شنو يبقى ليا البي بار، حيتاش كيساوي بي كتساوي 0 في هاد لي دو كا، دونك غادي نقولو بي بار. سي كيساوي 0 دونك غنقولو سي بار، و دي كيساوي 1 دونك دي. دونك بي بار سي دي، داكوغ. غنشوفو عاوتاني سيمولاسيون اون لين. دونك جو ريفيان توجور لداك لو سيت، كنشوف شحال عندي لي فاريابل. دونك عندي 4 ديال لي فاريابل، وغادي نشوف الان فوقاش كيساوي 1. 1 كتساوي 0 0 مع 0 1 ياك. دونك 0 0 0 1 غادي نقول كتساوي 1، وعندي هاد الواحد ها هو ا بي كيساوي 1 0 مع 0 1. دونك 1 0 1 هي 1 0 مع 0 1، هي هادي 1 0 مع 0 1، هي هادي. عندي جوج ديال لي 1، دونك كاين جوج ديال لي 1. هادشي اللي درت وندير سبميت، داكور. دونك كيعطيني يعني كيفاش خصو يكون. هنا راه قلبهم شي شويه ما تيجيش بحال هاد لو طابلو، ولكن حنا كيهمنا شنو هو السورتي. فوالا هو الجروبمون عطاني بي بار سي بار دي، فوالا. دونك داك الجروبمون اللي درت راه صحيح وها هو اللوجيغرام ديالي. دونك نخليكم تكملوا يعني هادشي. دونك نديروا هاد لي جروبمون. دونك كاين هذا هو شفناه، كاين هاد الجروبمون هذا هو يعني هاد لو طابلو هذا كيفاش ندير له. دونك فوالا غادي نديرو الجروبمون، غادي يعطينا بي دي بار. دونك هذا نخليكم ديروا دي زيكزيرسيس عندكم. عاوتاني هنايا هذا 1 1 1. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نجمع هاد، عندك شي واحد يقول لي غنجمع هاد لي 1 بوحديتهم. الا جمعت هاد لي 1 بوحديتهم وهاد لي 1 بوحديتهم غادي نكون درت جوج ديال لي جروبمون وما سامبليفيتش لو ماكسيموم. دونك خصني نجمع هادو كاملين ب8. دونك غادي نجمع هادو وهادو تا هما في لو ميم جروبمون، يكون عندي جروبمون واحد، حيتاش قلنا هادو كيتواصلوا مع هادو اللي من هاد الجهه الاخرى، داكور. دونك هنايا عطانا اس كيساوي بي بار حتى تديروا فيريفيكاسيون باغ لا سيمولاسيون اون لين. اي فوالا. دونك ما نطولش عليكم، وصلنا للفان دو كور.